هذا يوم تاريخي، الحمد لله. هذه كأول تجربة كانت تجربة سارة، توشحنا الحمد لله، تمكنا باش ننجحوا كنائب برلماني لمنطقة دائرة المنارة إقليم مراكش. وكذلك اليوم تتوج هذا النهار السعيد بانتخاب السيدة الرئيسة لاله فاطمة الزهراء منصور عمدة مراكش. هذا شرف كبير لنا اللي تنتواجد اليوم في أول تجربة كنائب العمدة، نائب الأستاذة فاطمة الزهراء منصوري. نتمنوا على الله تكون تجربة ناجحة ويمكننا نزيدوا لهذه المدينة لقدام إن شاء الله الرحمن الرحيم. هو الشعور ديالي يعني ما يتوصفش، أنا فرحانة بزاف والحمد لله. يعني حنايا هنا جينا باش نخدموا الصالح العام ونجددوا الثقة اللي وضعها فينا الساكنة عن حزب الأصالة والمعاصرة اللي احتل المرتبة الأولى في المدينة. وكنشكرهم بزاف على المواطنين على اللي داروا فينا هذه الثقة، وإن شاء الله غنكونوا عند حسن الظن. غادي نقول لك واحد القضية، هي مراكش تعرف فاطمة الزهراء المنصوري والمراكشيين يعرفون فاطمة الزهراء المنصوري، هي عمده مراكش السابقة في الفترة الممتدة ما بين 2009 و 2015. التجربة ديالها كانت تجربه نسائية رائدة من حيث يعني الانجازات ومن حيث المشاريع، وما نساوش الحاضرة المتجددة، وما نساوش واحد المجموعة ديال المشاريع اللي هي قدمتها لمراكش. اليوم المراكشيين عاودوا وضعوا الثقة ديالهم في فاطمة الزهراء المنصوري كامراة من حزب الاصالة والمعاصرة. نحن كحزب التجمع الوطني الاحرار دخلنا في تحالف مع السيدة الرئيسة. حنا كنتمناو لها التوفيق في المهمة ديالها، في انها توفق في المهمة ديالها، وهذا الشيء ماشي غريب عليها ان شاء الله تعالى. غادي نمدوا لها يد العون ويد المساندة، غادي نكونوا يعني سعداء اننا نسيروا بجنبها جنبا الى جنب. اليوم المكتب ديال فاطمة الزهراء المنصوري كشتوه كيتشكل من فسيفساء سياسية كتجمع جميع الاطياف السياسية ممثلة داخل المكتب، فكنتمناو انها تحظى يعني بواحد الدعم والمسانده الى نهاية المهمة ديالها. ان شاء الله غادي نوعدهم بتحسين الظروف المعيشية، تحسين الوضعية البنية التحتية، يعني حيت المدينة كتعرف من ضرر ديال البنية التحتية. يعني نديروا مشاريع مع الرديمه ان شاء الله غادي يكون ما يكون غير الخير ان شاء الله، ولا غيكون في القدام. هو كما قال السيدة الرئيسة هذا تحالف في صالح البلاد، لان جميع الحمد لله جميع القوى السياسية اتحدت وتضامنت من اجل مصلحة البلاد ومصلحه المدينة. نتمنى والله تكون تجربه ناجحة باش يمكن لينا ان شاء الله نهضوا بالاقتصاد ديال المدينة ان شاء الله ونرجعوها شي شوية للاوج ديالها. وغادي نقول لك حنا كنا شركاء في التدبير، ونحن لم نكن لدينا اختيار في اختيار التحالف. نحن تحالفنا مع حزب في حزب الاصالة والمعاصرة، ولم نكن يعني لدينا يعني تدخل في الاختيارات ديال السيدة الرئيسة. هي بان لها بانه اختياراتها كانت هذا، وانا كنظن بان اختياراتها صائبة نظرا يعني المكانة ديال الاخوة اللي كاينين في المكتب، ونتمنى لهم التوفيق.